صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين بأسماء الأمده وأقول سيد طيب أم رسول هدي شافي كافي مسؤول مفتاح الجنة مصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين والبشير النذير السراج المنير ختم الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين ونبينا صادق وامين أحمد محمد ياسين حاشر عاقب طه متين نبي الرحمن مصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين البشير النذير السراج المنير ختم الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين الحبيب الحليم رحمة للعالمين نبي المرحبا شفيع المذنبين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين طاهر ماهي سفي الله نبي التوبة نجي الله طاهر ماهي سفي الله نبي التوبة نجي الله عروة وسق حبيب الله عالم الهدى المصطفى صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين جزاك الله خيرا. سبحان الله.